السلام عليكم. أنا فراس وهي قناتي. اليوم بدنا نحكي عن فياش الكهرباء. سواء الفيش اللي بهذا الشكل منحني أو الفيش العادي الثابت، وعن الفرق بين هون وهون. هذا الفرق هي على الكاميرا قربناه. هذا الفرق بتصور انه واضح، يعني واحد رفيع واحد تخين. هذا ممكن يشتغل لصوبية كهرباء، غسالة، براد، ممكن بيشتغل عليهم بكل أريحية. أما هذا الصغير فما عنده استطاعة لا بالبلاستيك تبعه ولا بالشطل اللي هو هذا راس الفيش انه يتحمل سحب كهرباء عالي. يعني هذا صعب نركبه نحن على صوبيا، مو صعب من حيث التركيب لكن صعب انه يتحمل صوبيا بالشتاء. هذا الفيش بيدوب، وبالتالي بس يدوب هاد حيدوب هاد. طبعا هاد بيكون بالوجه، بنشوفه نحن هون بالوجه انه داب، اما هو عمليا اللي داب هون بالداخل تبعه. يعني هي اللي بتدوب من جوا، بصير في حرارة عالية، وبس صار في حرارة عالية لما بفوت الفيش بفوت هون، بفوت بهي الطريقة. هيك على الكاميرا واضح. شايفين انه مو فايت كامل، هو ما بيفوت كامل ابدا، لكن بيكون علق بالنحاس بشكل نظامي. هي التعليقة التماس اللي صاير، او وقت اللي بيمسك الكهرباء، وقت هاد يمسك الكهرباء جوا هيك بهي الطريقة، حجم الكهرباء اللي مارق فيه إذا كان على صوبيا أو غيره بيخليه يصير درجة حرارته عالية ويدوب الفيش. بينما إذا كان هاد اللي هو أكبر، ونحن كفنيين نحكي فيه بالأمبير إنه هذا 16 أمبير، هذا 29 أمبير هيك، فهذا بيتحمل صوبيا أكبر مشان نفهمها دغري نحن على الشكل. إذا ست بيت حابة تشتري، أو إذا أخ ما عنده خبرة بقصص الكهرباء، فهدول الأشكال تبع الفياش. هاد يستخدم للصوبيا، للوصل اللي بدها حمل تقيل، للغسالة، براد، ممتاز. أما هاد لا، هذا بيشتغل فيش خلاط، لوصلة ممكن نحط عليها شواحن، بس مو أكتر من هيك. أما الحجم الكبير لهاد. هلأ نحن حنفكه ونشوف بالداخل تبعهم كيف بيكونوا. فكينا البرغي، هدول من الفياش